دابا مزيان. مزيان. شعلي شي ضوء ديال السقف، الضوء ديال السقف شعليه باش وهذا الشيء اللي عطا الله، ما كاينش الضو قليل. هاد الشيء اللي عطا الله. قولي لي سميتك. سميتي ضحى. ضحى، شحال في عمرك؟ 23. ضحى 23 عام، بسلامتك، باقا صغيرة تبارك الله. باقا صغيرة، اه. غير هو انت تبارك الله خارفه شويه. خاف فاخرة. فاخره فاخره. اه شوية، حنا المزابيات كنكونوا فاخرات. تبارك الله. نقصي شوية ديك الموسيقى اللي كاينه تما، هذيك الوليد يقص التليفون ديالو. نقص الموسيقى. قولي لي سميتك ضحى ياك؟ اه. شحال في عمرك قلتي؟ 23 عام. ضحى 23 عام، فين ساكنة ضحى؟ ساكنة في الرباط. في الرباط، ما شاء الله عليك ما شاء الله عليك. وانت يا فايت فيك الزواج؟ لا، ما عمرني ما تزوجت. علاش؟ وباقي ما شي واحد اللي معقول وصافي كتشفي ليا. ناقصك طوله، ناقصك تجريده، ناقصك زين. وغير كيتفلاو وصافي، ما كاينش المعقول. وانت فيك المعقول؟ واش بان لك السي الفقيه؟ بان لي المعقول شافك وضرب الدور. المعقولة صراحة. قولي لي ياك بعدا. انت شنو؟ لا لا، كان معايا شي واحد معقول، معقولة حتى انا والله. ها؟ وكل ما كنتش كنقلب على المعقولة سيد الفقيه كاع ما نطلع ال live. واخا، اش كديري في حياتك؟ انا خدامه infirmière. اش من سبيطار هذا نتضربوا ونجيو عندك؟ مرحبا بك، سبيطار ديال الرباط، ما خصنيش نذكر السمية. واش انت في المخزن ولا في privé؟ لا، في المخزن. هاكاك مزيان مزيان. انا في داكشي ديال العيالات الا فهمتيني. كيفاش؟ انا في داكشي ديال العيالات، في ال domaine ديال العيالات. كتولدي؟ بحال داكشي. واش تي قابله؟ ويلا لا قابله السي الفقيه، تيقولوا لها قابله. واش قابله كانت في شحال هادي. واللي كيولد اش كيسميوها؟ تيقولوا لها sage-femme. sage-femme. انت sage-femme. انا غير مساعدة، انا ماشي ما كنديرش بيدي، انا غير كنساعد، انا غير مساعدة ديال sage-femme. ما كتخدميش بيديك انت، صاحبتك اللي كتخدم بيديك. اه. واخا. وانت سميتو ما كتكمي ما كتشربي؟ لا، ما كندير والو، كنت شحال هادي، ولكن من دخلت لهاد ال domaine ما بقيت كندير والو. واش كتلبسي ديك الطابيه البيضاء ولا الزرقاء انت؟ وكنلبس بزاف د الالوان السي الفقيه، داكشي كيبقى على حساب كل واخا، نهار. قولي لي. كنلبس بزاف ال rose، الازرق. شقولي شحال هذيك كنتي كتسكري؟ اه كنت. 10. ما نكذبش عليك الصراحة. انت عا كتشربي؟ اه. ودابا باقا شوية كدوز لك جغيمات مرة مرة ولا؟ لا، دابا شوية ديال الدخان. انا تنقول الحقيقة، ما نكذب على حتى شي حد. الكارو ولا الجوانات؟ لا، هذيك الاخرى، ديك اللي في الزاجه. شنو هي؟ هذيك اللي تيديروا فيها الماء وتيديروا فيها الزماره، الزماره هي بالحرام. هذيك. اش كضربي؟ نعينيعات، فيفيحات، عرقصوص؟ اويلي لا لا، النعناع ديما ديال فقيه كنضرب. الباشا. شنو هاد الباشا تاني؟ كاين واحد المعسل تيقولوا ليه ديال الباشا، تيكون هو تيكون فيه بحال المذاق ديال البسباس. انا باش نقرب ليك. ما تكميش اللوف؟ لا، تيجيني باسل. كيجيك باسل، واخا. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ ماشي مشكل، انا ما عنديش مشكل في العمر. قولي لي يكون ما غير بين طويل، ويكون غير طويل. انا كيعجبني الطولة حيت انا طويلة. شحال فيك في الطول؟ عقبي قولي لي شحال فيك في الطول؟ انا في مترو 74. مترو 74 قياس الخير. اييه، هو شحال خصو يكون في عمره؟ شحال فيه في الطول؟ زعما ما يكونش قصير، يكون فيه ديك مترو 82، مترو 80، اكثر كاع ماشي مشكل. واخا، ومترو 82 الفوق هاكا، يعني القزيبونيين ما عندك ما ديري بهم. لا. مشكلة دابا الا خديت قزيبوني دابا حتى العائلة غادي يضحكوا عليا، عندنا الطول في العائله. انت في الطولة ديالك طوله واقفة ولا ديك الطولة الفطحه؟ لا لا، الطولة ديالي هي هذيك، على قد طولتي على قد فورمتي، ما غليظة ما ضعيفه. لا، حيت كاينه تبارك الله اللي كتكون طويلة وفطحه، كتكون طويلة وزايده شويه. ويلي لا فتحه، سير فطيمه مالك الراطه. لا، يعني انت في الطولة ديالك واقفه، يعني ماشي زايدة شوية قدام. لا، واقفة هي هذيك، ما عوجه ما والو. واخا، وبالنسبة لسميتو هذا الراجل، يعني من غير الطوله، شنو المواصفات اللي باغا فيه؟ انت تبغيه ابيض ولا اسمر ولا كحل؟ والصراحة انا عزيز عليا السمريه. سموريه. كتعجبني السموريه، البيوضه مليناها، كتعجبني السموريه، ويكون ظريف، يكون ولد الناس، يبغيني. داكشي د الخيانة ما عندي ما ندير به، حيت انا داكشي ما غاديش نديرو معاه. صافي، انا قلت اللي كاين، قلت شنو فاش كنت، شنو كنت كندير، البيه اللي كانت عندي قلتها، جيت الصراحه، فهمتي؟ حتى هو يكون معايا صريح. يعني غتمشي معاه اغرس اغرس. اغرس اغرس، معاه في كل شيء، نتعاون معاه يتعاون معايا، ما عنديش المشكل. واخا، وبالنسبه سميتو عليه الشروط ديالك، اش كتشرطي على هذا الراجل؟ يعني قبل ما تكوني ليه مراة. تكوني ليه مراة، تكوني ليه مراة، تكوني ليه مراة. صدق صدق، حنا جايين ليه، واش فهمتي؟ سيري معايا عاد دقه دقه باش تفهميني مزيان شنو نقول لك. شنو هما الشروط اللي تتشرطي عليه؟ مثلا انت دابا مراة، ياك؟ انت مراة. اه. انت مراة ولا بنت؟ لا، انا بنت ماشي مراة. بنيه هاكاك. دابا انت البنية مثلا، هذا الراجل قبل ما غتكوني ليه مراة، فهمنا يعني؟ يعني بغيت نفهمك اش كتشرطي ليه مثلا، واش غتبغي تخدمي تجلسي في الدار؟ اه فهمتك. لا، ما نبغيش نجلس في الدار صراحه، انا من صغري ما كنبغيش نجلس في الدار، تنبغي نتحرك، تنبغي نخدم، نبغي نخرج بحال هكذا، نمشي للصالون، نبغي نتريني في الصباح، نبغي، ما عجبش عليا كاع نجلس في الدار. انت بحال انا، لا تحركتي نخلي دار بوك. oui، لا تحركت انا تخلي دار بويا، علاش؟ زعما لا كان عندي بحال هاد الشيء هذا نخلي دار بوك لا تحركتي. انت ما خصكش تحركي، انت تجلسي في بلاصتك فين ما خليتك، نخليك نمشي نخدم فين ما خليتك تبقاي تنجي. وعلاش الصيفطي ما تبغينيش زعما مزيان، ما تبغيني نتريني، ما تبغيني نمشي للصالون؟ راه التحراك ديالك فيه المصيبه، انت جلسي تما سبحي تسنايني تنجي، ماشي فهمتي؟ غلطتي فيا السي رفقي، ماشي مشكل، انا لبست الجلابه وندير العباية كاع وندير الدرة ونخرج، ما لهاش فيها. ما كاين باس. واخا، بالنسبة نحنا حيدنا الخدمه، يعني الخدمة انت باغا تخدمي. اه. ما تجلسيش في الدار. لا، ما نجلسش في الدار. وهذا الراجل اللي غيجي بالعشيه ضارب تماره ومكرفص وضارب عليك السرويه ويدخل دق عليك ويلقى الدار مرونة ويلقى الماكلة ما كايناش ويلقى كيدير معاك؟ وانا ما هضرتش على داكشي زعما ديال ال ménage وديال الماكله، هذاك الشيء غيكون واجد، هذاك الشيء هو الاول غنصايبو، عاد نخرج ديك الساعة ندير اللي بغيت. عندي شي حاجة نقضيها نقولها ليه، ما كاينش المشكل، يكون بيناتنا التفاهم وال contact بيناتنا ديما. وبالنسبة للزيف، ناوية ديري الزيف ولا غتبقاي هكا؟ لا بغاني ندير الزيف راه نديرو، ولكن تنبغي نولد عاد ندير الزيف. ما نديروش قبل ما نولد. خلات على امك، وعلاش ما ديريش قبل؟ وحيت خاصني نكون انا وياه نكون، حيت انا باقا صغيره، راه يلاه عندي 23 عام، حتى هو خاصو يقدرني، راني باقا باغا نشوف الدنيا وباقا باغا نبان زوينة، وباقا واخا نخرج معاه ما عنديش مشكل لبس طويل، ولكن الزيف راه مع الوقت يجي، كيبغي المواظبة، ماشي نديرو ونحيدو. يصغر حبتك على انت صغيرة؟ ومالك جيت كتصرفقيه؟ ايوا انت تبارك الله راكي راشدة، راكي كبيرة بعقلك زعما، يعني ما شنو بعقلي. ايوا زعما انت ما ناويش ديري الزيف؟ وناويه نديرو، غير قلت لك زعما تيبغيو يجيو الوليدات ندير الزيف، نبقى محترمه مع وليداتي ومع، فهمتي؟ هاكاك. وبالنسبة لواحد القضية، انت الطياب كتعرفي طيبي؟ الو الو. كنسمعك. افين مشيتي؟ ما كنسمعك السي الفقيه. راه ما عندكش ال réseau. كنسمعك السي الفقيه، راه انت اللي ما كتسمعنيش. تحاولي من تم، تحاولي من تما، تحاولي. هي الاولى صافي، واخا انا غنتحول. اشنو باش خدامه، بال 4G ولا بالويفي؟ الويفي السي الفقيه. السيرة تمشى في البرطمه. انتيا مع من ساكنة؟ انا ساكنة بوحدي. قياس خير. قولي واخا، سميتو عليه، انتيا هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ ايوا العمر ما راه قلت لك في الاول ما عنديش مشكل، غير زعما ما يكونش كبير بزاف عاوتاني، يكون في تقريبا ما بينه الثلاثينات وبين. الربعينات، ها انت ما بين 30 و 40. بغيتي شي راجل ما بين 30 عام و 40 عام، واخا. ولا كان فايت مزوج حتى هو مطلق؟ وما كاينش المشكل في مزوج ولا مطلق، ما نحكمش عليه زعما. ها ما كتحكميش انتيا؟ لا انا ما نحكمش عليه، انا نحكم عليه على هو كيفاش داير معايا، اما هذاك راه الماضي ديالو ما عنديش مشكل. هاكاك واخا. اذا شكون اللي مهتم بضحى؟ عندها 23 عام، ساكنة في الرباط، وتتقلب على شي راجل ما بين 30 عام و 40 عام. شكون اللي مهتم بها يكتب بسم الله. يلا بلاتي نشوفوا شي ولد الناس هنا، نشوفوا شي ولد الناس هنا. اها طلع اخويا، تفضل. السلام السلام عليكم. عليكم. خويا دير الكاميرا ديالك. الفقيه ديالي. لا ما ديالكش، انا اعوذ بالله من كون ديالك، انا ديال مرتي، اعوذ بالله. طلع اخويا ادريس. ادريس جطو. السلام عليكم. اهلا، سلام سي الفقيه. الكاميرا خويا. لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ مرحبا سي الفقيه، شحال ادريس كي داير؟ جطو انت. لا دري جطو، مرحبا سي الفقيه. ما تنشوفك شيء. ما دابا غتشوفني ان شاء الله. ها نعم، مرحبا سي الفقيه. فين ساكن؟ سي الفقيه ساكن في تازا. الله اكبر. تحية سي الفقيه. الله يكبر بك. قول لي يا سي ادريس، اش كيجيك جطو اللي في الوزارة؟ ما شاء الله ما شاء الله. كيجيك من العائلة؟ ولد عمي، واه ولي ولد عمي، ولي ولد عمي، ولي هذاك الناس اللي لاباس عليهم، راك عارف كي دايرين الفقيه. ما شاء الله. قول لي سميتك. ادريس. شحال في عمرك؟ 40 سنة. نقص داكشي اللي حداك اصاحبي، نقص داكشي باش نسمعوك. واخا مرحبا، ها هو. ربا الفقيه، تسمعني دابا سي فقيه؟ واش جايب الشيخات للدار ولا؟ لا ما عندي لا شيخات لا والو سي فقيه. قول لي يا ضحى عجباتك بغيتيها؟ لا، بغيتها زوينة ما شاء الله عليها. قول لي انت فايت مزوج؟ لا باقي célibataire سي فقيه. شحال في عمرك؟ 40 سنة. واخا، كتكمي كتشرب كتسكر؟ لا، ما سكر ما كمي ما والو، غنصلي وصافي، الصلاة وصافي. يلا هضر معاه، تفضل هضر معاه. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام اخويا، يا بخير. رضا. ماشي مزيان امورك هانيه؟ الحمد لله، الله يحفظك. كي داير؟ شكراً. الحمد لله اختي ضحى، الله يسهل عليك. اشنو هو بغيت نسولك واش مزوج؟ لا مازال célibataire. واش خدام؟ قول لي شنو من الشروط ديالك؟ الشروط ديالك شنو هما؟ انا شكون؟ بعدا فاش خدام وصافي. خدام، انا عندي محل ديال التجارة. والشروط ديالي راه باينة بحال ديال اي بنت، راه ما نسمعكش. واخا. ديالي باينة، قلت لك. هذا صاحبي انت ما عندك الصداع ولا هبط اصاحبي، هذا صاحبي انت ما عندك الصداع، هبط لا يهبط فيك الكرش. إيه، عنده صداع. عاودي عاودي عاودي، قدمي راسك، عاودي قدمي لهم راسك، قدمي لهم راسك. ضحى، 23 عام، من الرباط، infirmière. تنقلب على شهادة السكن، راجل. اللي intéressé بالزواج مرحبا به. اي مرحبا به. شحال خصو يكون في عمره؟ يكون في عمره ما بين 30 و 40، ما بين 30 عام و 40 عام. خدمي ال 4G لا عندك، راه الويفي عندك حازق، خدمي ال 4G، خدميها. خدمتيها؟ دابا كتسمعني؟ خدمتي ال 4G؟ اه، خدمتها. دابا مزيان، ما كاين مشكل. دابا انت كفس من الاول في راسك. هو راه هادشي اللي عطا الله، اش غندير؟ كون عا حطيتي التليفون بعدا فيكسيتيه، شاداه في يديك، ما ريحتيش. والله تنفيكسيه، ها انا غنفيكسيه دابا، صافي. صافي. سليمان. يلا جلسي الارض. لا، بلاتي، واخا بلاتي نشوف. تفضل اخويا، تفضل تفضل تفضل. بلاتي نشوف هاد السيد قالك مهتم. بلاتي طلع سيدي، كتسمعيني ياك؟ كنسمع كلشي، اه. صافي صافي، واخا بلاتي نشوفوا هاد السيد راه باغي يطلع. اللي مهتم بهاد السيدة هو اللي يطلع. ها بلاتي نشوفوا هاد السي المهدي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. خويا دير الكاميرا ديالك. مرحبا، صيفطها لي اخويا. فين ساكن انت اخويا؟ وجده. هبط، انت كتمدغ عليا في كاوكا، هبط هبط حمار اللي قال. الو الو، الو نبيل، نبيل خويا كيطلعوا هنا، ما فهمتش انا اش درتي ليهم، كيطلعوا كيسكتوا او شنو ضربهم. بغيت من القوى. عاودي قدمي لهم راسك، قدمي لهم راسك. انا سميتي ضحى، 23 عام، بغيت شي راجل ما بين 30 و 40 عام. وكيفاش ما يكونش بغيتي؟ كيفاش بغيتي؟ بغيتو ما بين 30 و 40 عام السي الفقيه. ايا كيفاش بغيتي شكلو؟ بغيتو يكون فايت مترو وخدم 75، حيت انا فيا مترو 74، يكون فيه مترو 80، مترو كدا و80. واخا واخا بلاتي نشوف الا كنتي واخا اياه بلاتي نشوفوا هاد السيد هذا، المعقول بلاتي، ها هو بلاتي، اها لا صافي، ها هو السيد، بسم الله. ها لا هي هذيك هاكاك، ها هو بلاتي بلاتي، ها هو جاي، فين هو؟ ها هو غادي نشوفوه غيطلع دابا. ها الدكالي، ها هو واحد الدكالي قالك مهتم. الدكالي الدكالي. السلام عليكم. دكالي انت؟ السلام عليكم. واش دكالي؟ ياس دكالي. يلا دير الكاميرا. صيفط لي ياسر فقيه. انت فين ساكن؟ هبط الله يهبط فك الكرشه وليدي، هبط هبط. اصلا هاد الدكالي باين صغير. ها باين صغير ياك؟ ها التدوي. قلت لك الدكالي باينة فيه باقي صغير. خاصو يكون كبير ياك؟ اه. يكون بلا ما بين 30 و 40 عام ويكون فيه اكثر من. السلام عليكم. وفيه متر و80. مصطفى خويا بخير. ويكون فيه اكثر من خويا دير الكاميرا، دير الكاميرا. فيه متر و80. الله يحفظك الفقيه، انت لاباس؟ دير الكاميرا خويا مصطفى، دير الكاميرا، دير الكاميرا. فقيه خالد. الو، تسمعيني؟ كنسمعك انا. واش كتسمعيني ولا ما كتسمعينيش؟ وراه كنسمعك السي فقيه. ويا ضحى والمرضية، اش كيقولوا الناس فيا ضحى؟ ويا ضحى والمرضية، اش كيقولوا الناس فيك انتيا؟ بلاتي نشوفوا، قلتي شحال خصو يكون في عمره؟ يكون فيه اسيدي ما بين 30 و 40 عام، ويكون فيه في الطول متر و80 الفوق. بلاتي. يلا. ما بين 30 عام و 40 عام، ياك؟ ما بين 30 و 40 عام، ويكون فيه متر و80 الفوق، حيت انا طويله. شحال خياس فيك الخير، شحال فيك في الطوله؟ هي متر 74. اييه واخا، بلاتي نشوف هذا الرجل هذا راه déclara، قال لك بغا فهمتي. بلاتي نشوف هذا السيد، الله يكثر خيره، السي ابراهيم. لا، انت ما خدام شيء، لا. وين انت هذا الراجل غير انت فكر عليا اليوم. تتبان، لا، انت تتبان ولد الكلاب، خاصك شي ولد جيب لنا. الناس. انا دابا تنشوف لك ولد الناس، الا ما كانش ولد الناس ما عندك ما ديري به. صافي الصفقه، ديرني فهمتي؟ فهمتي عزيز عليك. حق مولانا تا عزيزه عليا، ماشي زعما. بلاتي نشوف هذا الراجل هذا. في الاول تحضر العرس. بطبيعه الحال. السلام عليكم خويا، عندك الصداع اخويا، عندك الصداع اخويا العزيز، عندك الصداع. بلاتي نشوف شي واحد ما بين 30 عام و 40 عام. نشوف هذا الراجل هذا. السلام عليكم. السلام عليكم. دير الكاميرا اخويا. سي معاذ، لاباس؟ دير اخر الكاميرا، دير الكاميرا، دير. وكي داير مع الصحيحه؟ دير الكاميرا، دير. يا وليدي دير الكاميرا صاحبي. دير اصاحبي الكاميرا. هذا كيتفلى السي باينه، بغا يطلع. هبط اخويا. السلام بحال عليكم سي معاذ. هبط اخويا بحالك، الله يرحم الوالدين، تبرزتنا راسنا هنايا مزيان تبارك الله. اجي منعم، طلع طلع اخويا منعم. المسخين، الله يلعن ديال امكم الوالدين. واشتي باقا صغيره، ما كترباو، ربيو وليداتكم الله يرحمكم، بداو تربيو وليداتكم، الله يجازيكم بخير. السلام عليكم. يا تا هو فقيه بحالك السي فقيه. وانا مصفوق نلقى شي واحد بحال السي فقيه. انت تجي تقوال معاه ولا؟ ناري السي بحالك السي فقيه، وانا اصلا ما كرهتش شي واحد بحالك السي فقيه. السلام عليكم، السلام عليكم. وعليكم السلام. لا لا لا، ما تهضريش، ها ما تهضريش، انا تنقولها لك، الراجل تيهضر مع الراجل، ما تهضري ما تدوي. صافي. انت جبتي قوالبك هو. جاي واجد. جيتي جبتي معاكم. جايب ثلاثة القوالب معايا، جبتو معايا من المغرب السي فقيه. انا صراحة نقولها لك اخويا معاذ، من ذاك العام وانا داير فيك الامان، وانا هاد الزواج ديال دابا ما بغيتش شي وحده بلديه اخويا معاذ، وحق الله. وبنت لي هاد البنت هادي، بغيت نهضر معاك وشكون انت الولي الامر ديالها، وانت اللي غادي تزوجني، وانت اللي غدير فيا هاد الخير، حيت عييت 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 اخويا معاذ، عييت. مناش عييتي؟ اشرح لي مناش عييتي. عييت اخويا من الوحدانيه. الوحدانيه كيفاش كتحس بها؟ بعض المرات راه تنفيق مع 4 الصباح تنضرب راسي مع الحيط، علاش انا بوحدي؟ واش تتحس بالفراغ؟ وراه فراغ كبير هذا السي معاذ، راه فراغ كبير. راك عارف حنا ولاد كازا راه لما كانتش معاك المراة راه كتلف، راه كتحس بفراغ. واخا الحق حيديك معاد وقول السي الفقيه. السي الفقيه، السي الفقيه. ايا هكا واخا. قول لي السي، قول لي يا ولدي، قول لي انت يا سماك الله. سمي شي امين. السي امين، السي امين، متشرفين السي امين. شحال في العمر ديالك؟ 32 سنة. السي امين لحقتي تقرب شوية الكاميرا باش تبان مزيان. اجي تقرب شوية الكاميرا، جيب قويلباتك معاك، جيبهم معاك، حطهم فوق منك. نضادر. ما تدوي ما تكلمي، الله يرضي عليك. الحق قوالبك حطهم فوقك بلاتي هاكا. هبط شوية الكاميرا لتحت. الحق قوالبك حطهم فوقك باش تجي مع هاكا. الانسان هو اللي يجيب قلبه. قول لي نتايا قلتي لي امين في عمرك شحال؟ 32 سنة. امين 32 سنة، ساكن فين؟ في برشلونة. في برشلونة. كيشبه لي هاد الزمر هذا، نبدا نتخاف براسها. واخا قول لي نتايا فايت فيك الزواج؟ ما عمرني تزوجت السي الفقيه. رجعي عك بنتي، رجعي لك هكاك صافي. ما عمرك ما تزوج يعني عازب؟ عازب. علاش ما عمرك ما تزوجتي في هذا العمر كله؟ عمرك ما تزوجتي؟ واش عمرك حبيتي في حياتك؟ حبيت ولكن ما عمرني تزوجت. شحال حبيتي من مرة؟ نقول شي 4 المرات. ها كي مداير هذا الحب؟ وبعد الحب الاول سخسخني. الحب الاول سخسخك من اي ناحية؟ ما كانش كيخليني نعس، ما كان كيخليني نقرا، ما كان كيخليني ندير شي حاجة. خرجت على راسي في القراية وفي كل شيء، ما نجحت حتى شي حاجة. ها كنتي كتبغيها؟ كنت كنبغيها. وعلاش ما خديتيهاش ملي كنتي كتبغيها؟ وهي ما بغاتنيش. علاش؟ حيت كانت مقاود عليا، كانت ما خلا قدام باغي فلوس لا والو. ماشي مشكل. والحبيه الثانية مالها؟ الحبيه الثانية انا ما كنتش كنبغيها ولكن ولفتها. ما كنتيش كتبغيها ولكن ولفتيها هاكاك. واخا على فكرة تقدر تشرح لي شنو هو الفرق ما بين الحب والولف؟ الحب اخويا هو فاش انه كتبغي شي انسان ما كتبغيش تقدر تادية ولا تجرحو ولا توصلو لواحد المرحلة انه يولي فيه شي حاجة ولا دير فيه شي حاجة. اما الولف انه فاش كتحس براسك بوحدك كتولي تقلب على ديك الانسان ولا ديك الانسانة انه تمشي ترتاح معاها ولا تريح معاها ولا تتكلم معاها. هذا هو الفرق. واخا قول لي انت كتكمي، كتشرب، كتحشش، كتغبر؟ ما كنغبر، ما كنكمي، ما كنتحشش، ولكن كنشرب. اللي ما بغيناش. اشنو كتشرب وامتى كتشرب؟ هو مرة ملي كتكون ما مدخلش الفلوس بزاف كنشرب البيره، وملي كنكون مدخل العاقه فهمتي شي affaire هذا كنشرب الويسكي. يعني البيره كتشربها ملي كتكون حازق، والويسكي ملي كتدخل الفلوس. ملي كندخل كتقلب لي الماء الرويد؟ لا، ما عمرني حسيت براسي انني مقلوب ليا الرويد، ولكن كنجي كنعس ما كنبقاش نفكر انني بوحدي في الحياة. واخا الصلاة محافظ عليها شوية، كتصلي شوية ولا كتنساها؟ كنصلي mais مورا العاش، ملي كنسالي تنصلي الشفاعة والوتر صافي كنبدا الارسال. واخا هاد السيدة ان شاء الله ناوي مع الحلال. وان شاء الله راه ناوي الحلال. واخا تفضل معاه، هضري معاه، تفضلي. السلام عليكم. السلام عليكم. لاباس عليك؟ بخير؟ ما كنسمعكش مزيان، مشالك الصوت. كلشي هو هذا، كلشي بخير. مزيان. الحمد لله، كي داير انت؟ مزيان؟ بلاتي. حيد، دير اخويا mode avion، دير mode avion، حيد الواتساب، دير mode avion، طفي الواتساب. دابا نتوما كتقلبوا على المشاكل معايا. بلاتي بلاتي، عطينا واحد. واخ. كيعيطوا عليه، ماشي بلانات هاد، والله ما بلانات بالله. كيعيطوا عليه، ما فهمتش علاش اصاحبي. كيعيطوا عليه. ما انا ما هو شايب. شكون؟ ما عرفتش شكون كيعيط ليه. السلاقط. باينة في عنده مع العيالات هذا. لا لا، ما باليش، الله اعلم. حشومه صاحبي، وين السيد جي طالع هنا باغي يتزوج على راساتو وانتم تتصونيو عليه. هادشي راه ما مزيانش اصاحبي، هادشي راه ماشي معقول. اللهم ان هذا منكر. ما خلاوه حتى يتزوج. سيدي ربي ما تيبغيش هادشي اصاحبي. اخويا الو شريف، سيد شريف. كوني ما عرفتش واش غيرجع ولا لا. دقيقة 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 دقيقة، راني جاي، دقيقة راني جاي، دقيقة، عطيني دقيقة. سير يلا. واخ. نتسناو العريس، نتسناو العريس. ما عنديش مشكل انا، ولكن غيرجع نتسناه. قال لك دقيقة. قال دقيقة. قولي لي، اشنو تديري في الاوقات ديال الفراغ ديالك؟ كنخرج مع البنات صحاباتي. والدة ولا بعض المرات كنخرج غير بوحديتي. ملي تتخرجي مع صحاباتك، ملي تتخرجي مع صحاباتك، يعني اشنو فاش تهضروا تقريبا، فاش تهضروا؟ وتنهضروا غير في داكشي ديال البنات وصافي، خدمة وداكشي ديال البنات وصافي، ما كنهضروا في والو. تنهضروا حتى على الرجالة صراحة. بحالاش؟ نهضروا بحال هكا على الزواج، على هكا صاحبتي كتبقى تهضر على صاحبها، هادشي اللي كاين. راك عارف انت الهضرة ديال العيالات ديال البنات. تتهضروا في، واخا. وبالنسبة لك انت كامراة، بالنسبة لك انت كامراة، يعني كبنت، عفوا كبنت، باقا بنت، يعني كبنت. واش تتنصحي البنات يتزوجوا بكري ولا تيتعطلوا شوية؟ ايوا راه دابا اش غنقول لك، على حساب البنت كيفاش دايرة. راه كاينه البنت اللي كدوز شي حوايج في الحياة كدوزهم في واحد العمر صغير، دغيا كتمل الدنيا وكتمل داك التحرميات وكتمل داك الدوران، دغيا كتمل، كتلقاها وصلت 25 عام كتلقاها ملات. وكاينه البنت على حساب العائلة وعلى حساب الناس كيفاش دايرين. بحال دابا انا مثلا نهضر على راسي، كابره في واحد العائلة متفتحه، انا منين وانا كنت صغيرة وانا كندير اللي بغيت، donc في واحد العمر صغير مليت كلشي، فهمتي؟ كل وحده على حسب كل وحده وكيفاش. دابا انت ملي غتزوجي غادي تلتزمي؟ غنلتزم بطبيعة الحال. يعني حيت ملي كنتي صغيرة درتي كلشي. درت كلشي. ما قصرتي حتى شي حاجة. ما قصرت في والو. ديك الاغنية. الله يعطيك الرضا، هذا هو اللي كنبغي. اللي في خاطري درته واللي في قلبي درته، درتها انا. كانت الشابة ورده، اللي في خاطري درته. درت كلشي صافي. اللي في قلبي درته، درتيه كلشي. درت كلشي. هو انسان باش ما يبقاش فيه الخاطر، باش ما يبقاش فيه الحال. شحال من بنت كيبقى فيها الحال، انسان تيحيد هذه المشاكل شوية، اللي حيدها مزيانه. وشنو عاد نتزوج انا، عاد نولي باغية نخرج وباغيه صافي، الله يجعل البركة. هاكاك. ودابا ان شاء الله ناوية ان شاء الله دابا تشدي الطريق نيشان، ناوية تشدي الطريق نيشان. يعني ملي غتزوجي ما غاديش تخوني هذا الراجل وتبقاي تهضري مع الرجال وتخرجي مع الرجال ولا تخونيه؟ لا ما نخونوش، انا لا كان داير الواجب ديالو معايا والله ما نخونو. دابا مثلا تزوجتي، مثلا لا قدر الله تزوجتي مثلا، واحد النهار خرجتي تسخري. ومثلا راجلك حازق، اللي تزوجتي حازق. حازق، ربي اللي عالم به، الكريديات الطريطات في البنكه، فهمتي، ربي اللي عالم به. باش نكونوا واضحين، خرجتي من الدار. فهمتي؟ غاده ما عرفتي ما تجبري، توقف عليك شي واحد بالرونج روفر، مريح مزيان، لابس مزيان، شيكي تبارك الله، classe مع راساتو، وقف عليك قال لك بس بس. واش غادي تدوري تقولي ليه coucou، tu es qui، ولا غادي تكملي الطريق وتقولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، انا متزوجه، اني صائمه، اعوذ بالله؟ ودابا نتايا قلتي الا تزوجت بشي واحد شبعان كريدي. اه، شبعان طريطات حزق. الا كان باقي صغير، واخا شبعان كريدي نبقى معاه، ما نخونوش، واخا يوقف عليا من الرونج. ولكن الا كان راجل كبير وباقي في كريديات، غادي نهضر مع مول الرونج. اه، توجدي رويده السكر. سمعتيني؟ اه، توجدي الرويده السكر، ما كاينش في المزاح بطبيعة الحال، اييه. الا كان باقي صغير راه غادي يقد على الكريديات من بعد. بطبيعة الحال، اما الا راه كان باقي صغير. الا كان شارب تما غتعيش في شنو الفقر. بغاني انا نخلصهم ليه؟ ما يمكنش. ها. زعما الا كان كبير في العمر وعنده الكريديات راه ما خاصوش كاع يتزوج، شنو بغاني انا نخلصهم ليه؟ يعني الا كان كبير غادي توكلي على الله. اه. بحال دابا هاد القرع اللي طلع دابا، هاد القرع اللي طلع دابا، يعني الا كان عنده الكريديات تصبر عليه شي شويه. نصبر عليه ماشي مشكل، حيت ما كبيرش، ماشي عنده 50 عام ولا، راه باقي شوية صغير. فينا هو الصلاع؟ بلاتي نطلعوا الصلاع، بلاتي، فينا هو داك الصلاع؟ فينا هو؟ اه. 3 دقائق غيكون سالا. بلاتي نشوف الصلاع، واش الصلاع كاين هنا؟ بلاتي نشوف واش صيفط لي الصلاع. الا كنتي هنا صيفط اصاحبي شي ورده، بلاتي نشوف الصلاع، بلاتي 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 بلاتي. لا ما بان لياش، لا ما بان لياش، بلاتي عاودي النداء ديالك، عاود قدمي راسك. على انا كنبقى نتسنى الصلاع، الا طلع شي واحد اخر ماشي مشكل. صافي، قدمي راسك، قدمي راسك. ضحى، 23 عام، من الرباط، بغيت شي واحد ما بين 30 و 40 عام ويكون فيه من متر و80 للفوق، ما يكونش قل من متر و80. ضحى من الرباط، 23 عام، بغيت شي واحد ما بين 30 و 40 عام. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم، السلام. اخويا. معاذ، لاباس؟ دير الكاميرا سيدي، دير الكاميرا. كتسمعني ياك؟ هذا هو اللي طلع قبيلة ما بغاش يدير الكاميرا. واش كتفل عليا تما ولا؟ هو انا كنسمعك راه من ال réseau. اه، كي داير؟ بخير؟ والله ما كنتفلى لك بالله، على ال réseau. ولكن ناري ما عجبتكش تيجن، شنو ناري؟ بحال شي داعي شي تتا. والله حبيت سي معاذ، راك سميتك عزيز. اخويا؟ والله لا عينك لا فوق. سميتك؟ بالسلامة، بحال شي داعشي. رانا سمعتك. هبط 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 هبط، انت فايت طالع انت يا بعدا. هبط. ذبحني هذا باين سي داعش. هبط هبط هبط. ارى لي شي راجل ما بين 30 عام و40 عام يكون classe، يكون classe. حنا بغينا شي راجل يكون classe، ياك؟ بغيتي classe؟ وكتطلعوا العروبيين، انا ما بغيتش العروبي. ها. انا ما بغيتش شي واحد عروبي، بغيت شي واحد قاري وواعي و classe، ماشي عروبي. مالي انا عروبيه؟ منين انت يا ملتك؟ انا مزابيه وبنت الرباط وكابره في الرباط ومزيوده في الرباط. على مزاب مالو مقعفاسو؟ ومال مزاب كي جاوك؟ راني تزاديت في الرباط وكبرت فيها، راني رباطيه. مزابر عروبيه، خصك تفتخري براسك عروبيه. مزاب عروبيه ولكن اصلع اصلع. السلام عليكم. السلام عليكم. خويا، حط القلب فوق منك، القلب. قدم راسك اخويا، قدم راسك. تفضل. قدم راسك. انا امين ولد كازا، جايب معايا قوالبي، ناوي نتزوج ان شاء الله باذن الله، وكنعيش في اوروبا. واخا قول لي هاد السيد انا مع الحلال. ان شاء الله ما كاين غير الحلال ان شاء الله. يلا هضري معاه، هضري معاه. السلام عليكم. لاباس عليك؟ بخير. لاباس بخير الحمد لله، كلشي مزيان اختي. الحمد لله. قول لي شنو الشروط ديالك مع شي وحده بغيتي تتزوج بها؟ شنو كتشرط عليها؟ انه تسمع الكلامي وما ديرش شي حاجة من غير واش ما مشات، هي مشات كتسمع. افينك اختي؟ تحولي من تما، تحولي من تما، عندك في ال réseau، تحولي. كنسمعك. حولي من تم، حولي من تم. واش هذا ال réseau عندك مزغب؟ الو. كنسمعك السي الفقيه. يلا هضري معاه السيد، هضري معاه. راه قلت لي شنو كتشرط من البنت؟ شنو الشروط ديالك مع البنت؟ انها تكون بنت الناس اول حاجة، وتسمع الكلامي، تسمع الكلامي، ما تخرجش على الكلام ديالي، هذه اول حاجة. ثاني حاجة وانها تقبل تعيش مع الام ديالي، انا وياها ديما نعيشوا في دار وحده. زعما دار وحده غير انت وياها ولا دار وحده مع داركم؟ لا، انا وياك في appartement، ولكن راه في نفس الدار كاينه الوالدة في ال deuxième. صافي ماشي مشكل. ما عندكش. بغيت غنسولك بعدا وسمح ليا. واش عندك خواتاتك بنات؟ عندي. ايوا ما عرفتش، تنشوف زعما نسكنو في الاول ماشي مشكل، نسكنو في الاول حدا زعما في l'appartement داركم فوق داكشي ونشوفو شنو كاين. شنو اللي غتشوفي بعدا؟ ايوا نشوفو زعما الا ما ارتحيتش من بعد نسكنو بوحدنا. هنا راحة كتسولي عليها بعدا، الراحة راه بعدا راه كاينه الراحة هنا في اوروبا. في اوروبا صافي ماشي مشكل. دابا عائلتك انت كاينه تما؟ انا ما عندي حتى واحد في المغرب. انا المغرب كنجي غير مرة في 3 سنين ولا 4 سنين. انا عندي كلشي عائلتي هنا. صافي ما عنديش مشكل انا في السكنة. ما عندكش مشكل؟ ما عندكش مشكل انني كنشرب؟ وانت ما عندكش مشكل انني كندير الشيشة؟ لا لا لا. وعلاش؟ لا. وشنو دابا انا شنو كيفاش؟ وكيفاش دابا انا شنو؟ انا راني كابره في واحد العائلة open mind، ما يمكنش ليا. ولكن انا ما كنشربش في الدار. ولا على انت ملي غتزوج بيا غتولي تشرب في الزنقة؟ واش انت مسطي؟ على انت بغيتي نتزوج بك ونشربوا في الدار؟ وقيلا انت شوية لاباس، بغيتي تخليني انا في الدار وتشرب انت في البار تبقى تشوف العيالات؟ لا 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 لا، البار اللي كنمشي ليه انا ما كاينينش فيه العيالات كاع. ويلي وريني اخويا هاد البار اللي فيه العيالات. اقسم بالله ما كاينين فيه العيالات، كاينين الدراري ودوك الشواب اللي بقاو قربوا يموتوا كاع، تمشي تريح معاهم. بصح والله ما كايناش شي حاجة سميتها البار فيه الرجالة بوحدهم، كاينه كافي قهوة فيها الرجالة. نشرح لك دابا انت ما عارفاش اختي. دابا حنا في اوروبا عندنا البار هو قهوة، فهمتيني؟ ماشي بار انه بحال المغرب. ما يمكنش هذا البار هذا اللي هو اصلا قهوة، راه مكتوبة فيه في ال titre ديالو مكتوبة فيه lounge، اذا اي بنت تقدر تزعم تدخل ليه. هادشي اللي بغيت نشرح لك، فهمتي؟ ولكن انا اعدى حاجة عندي خاصك تعرفيها، واحد القضية انا اعدى هو ان تكون مرتي. الصوت كيمشي لك، الصوت كيمشي لك. نعم الصوت كيمشي مشى لك، وليتي بعيد. كيشبه لي هاد السلحفاة. الصوت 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 كيشبه لي الزمر هذا. اش قلتي اخويا معاذ؟ لا الصوت كيمشي ليك، فهمتي؟ اه. الصوت. دابا مزيان. واش كيعيط لك شي واحد؟ الصوت. كيعيط لك شي واحد؟ شوف السي الفقيه، هذا بعدا اصلا تليفون. دابا ما فهمت. دابا اسمع، بلاتي نوصل واحد ال message، بلاتي بلاتي بلاتي. تليفونك ما كيسكتش اخويا. دابا نشرح لك واحد القضية علاش ما كيسكتش. اسمع اسمع، شوف، انا عارفكم كتفرجوا ياك. انا واحد الانسان درويش، اسمع، واحد الانسان جيت عند هاد السيد كبر بيا، طلعني في ال live، سمعتيني؟ دابا انا كنوصل لكم message، سمعني هذاك، سمعني هذاك. ما تجبد ما تجبد ما تجبد ما تجبد السميات، ما تجبد السميات. اسمعني اسمعني، خلينا نهضر. غنقول لك جوج كلمات. انا راه واحد الانسان وانت كتعرفني مزيان، انا راه مشيت ودخلت معاك في هذا النطاق اللي كديروا نتومايا، هذا النطاق اللي كديروا هاد الحوايج، عندكم التخت ديالكم، غتخلوني نتزوج ولا راه غنولي مجوج باش خد شي واحد فيكم. ناري والله كيسخوط هذا. وحق الرب، واش هادو واش بغاو يعطوني اختهم هادو؟ واش هادو انا متزوج؟ واش عرفتي شحال تيعيط ليا من واحد و désinstallé العجب وباقيين تيعيط. لي والله التليفون كاع كيسكت. شي كنقسم فمي بالله، شي غدا الى الحرب، انا غدا الحرب معاكم. شوف انا ما باغيش ندخل في هاد الحرب، انا ما باغيش ندخل في هاد الحرب ياك، انا ما باغيش ندخل في هاد الحرب، اقسم بالله شي الا ما الحرب معاكم، مع الحرب معاكم، فهمتي؟ يعني دوك الفلوس اللي عندي انا غيوليو حتى دياولك نتيا، يعني الفلوس اللي عندي عند، ولكن دابا انت كيفاش شنو غنتسنى منك تجيبي؟ زعما كيعجبني، فهمتي علاش الخدمة، زعما كيعجبني نبقى شوية ما نبقاش غير في الدار، فهمتي؟ كيعجبني نبقى جالسة غير في الدار، كيعجبني شوية نكون active نتحرك. غادي نشري لك tapis roulant، غتبقاي active في الدار، في الدار active، غتبقاي تجري تجري تجري، وغادي شوف مع الدار تبارك الله عندنا فيها première و deuxième، غتبقاي تشقاي فيها ديما انت active. كيفاش تشقاي فيها؟ ياك عاد قلتي ماماك وكاينين خواتاتك، على انا مالي femme de ménage؟ خواتاتي راه مزوجين، راه كاينه انا وامي دابا، راه عندي سولتينيش خواتاتك واش مزوجين ولا ما مزوجينش، انا خواتاتي مزوجات. انا واخا بلاتي باغي نسولك، عندك شوية مع الرومانسية؟ السي تدخلني لبيت النعاس. السي فقيه راه حنا كنموت الرومانسية. كيفاش؟ تامر حسني زعما؟ الا ما كانش رومانسي زعما ما كاين والو، الرومانسية هي كلشي. لا انا رومانسي صراحة، رومانسي. كيعزيز عليك الشماع، عزيز عليك الاضواء، عزيز عليك. انا الشمع غنلصقه في السقف. عزيز عليك الظلام، عزيز عليك الليل، وعزيز عليك. لا الظلام كنخاف عزيز عليك. لا كنشعل الضوء انا ديما كنشعل الضوء اصلا. دابا الضوء كيبقى شاعل 24 ساعة، 24 ساعة. ولا انا ما عزيزش عليا الضوء. لا انا ما عزيزش عليا الضوء. كيفاش ما عزيزش عليك الضوء؟ نقطعوه. الهدوء هكا شي ضوء قليل مثلا، الشموع. كتبغي دوك les spots، les spots. تيكونوا الفوق، تيكونوا دوك تيكونوا لاصقين في السقف. الضوء ديال بيت النعاس ديالي حمر. ويلي صافي حبيت. لا نتايا ما يمكنش. وجيني بحال هكا، جيني شوية. انا واحد الانسانة عزيز عليا الرومانسية، غادي الا دخلتيني بالرومانسيه راه صافي، راه ما نبقاش نتناقش معاك. لا ما تخافيش، انا اصلا رومانسي صافي. انا لا جبتيني بالرومانسيه صافي قضيتي عليا. لا اصلا انا كل بلاصة ودير لها الضو ديالها، الطواليت حاشاك داير له بيض، وهنايا ديرو ابيض، الا بغيت نعس ديرو احمر، حيت عارف جهنم. دابا الراجل، شي دابا الرجالة ديال المغرب، ديال العالم كامل، كون عرفوا شنو هو البنت، شنو كتبغي، الرومانسية وداك الشيء، كلشي غيكون فاهم كلشي. انا الصراحة ما نكذبش عليك، انا في الرومانسيه عزيز عليا ندير موسيقى اسبانيه. او بدا يتحربل. نتفرج شي فيلم وندير les pop-corn. oui، انا كيعجبوني، انا كيعجبني الفرماج، كيعجبني الفرماج حمر. انا نوتيلا، نوتيلا الشوكولاته. حتى هو كيعجبني، ولكن انا عزيز عليا المالح اكثر مع انا عزيزه عليا هوز كحله. حتى هوز راه زوينه، مالها هوز خايبه؟ خايبة حتى هي زوينه. ما ما تعجبنيش، ماشي تعجبنيش. زوينه، قال لك هولز، كون سمعتيش كيهضروا عليها وتشوف تعجبك. ما سامعش، والله ما سمعت. وصافي، تنكون انا وياك ونعاود ليك. صح، عاودي ليا، ولكن خاصك تقطعي الشيشه. والله تنقطعها. ها انت شوف، انا نقول واحد الحاجة زوينة غتعجبك. انا غادي نقطع الشيشة العادية وغنبقى مرة مرة هذيك ال électrique، صافي، حتى نقطعها في مره. والله شتي ديك ال électrique هي اللي كتحبس العاديه. ما كاينش اللي غيحبس لي التنفس قد انك ما كتسمعيش الهضره. ضحى. تسمع لك هو تسمع لك الهضره. ضحى، كوني تسمعي الهضرة ما غيخصك خير. صافي، واخا، صافي. راه عندي فيرما قد الخلا سميت جدي، باقي مازال ما ورثناهاش، ملي غنورثها غنكتب لك حقي. صافي. شحال فيها من شوف، انا يا ما تحقرنيش ولا شي حاجه، انا برزقي. بلاتي بلاتي، شحال فيها من قطار؟ ما كرضاش. شحال فيها من قطار؟ المهم فيها هي جات في ولاد حدو. فيها على الطريق، على الطريق، ونقول لك واش 30 كتار، 35 كتار، بحال هكاك. واخا، قول لي انا، شوف، انا تتعرفني، انا ملي تطلع معايا واحد ال couple تندير واحد الفقرة سميتها شوفني نشوفك. هاد الفقرة ديال شوفني نشوفك تنختصروها في واحد الثانيه، ولكن تنطلب منك انك تحيد بعدا النظيرات ديال الشمس ديالك هاكاك. هو انت تبارك الله كاع دوك العوينات عندك معسلين ومخبيهم. زوينين عيني، والله زوينين. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. انا عيني زوينين. لا، منين ضحكتي ما بقاوش كيبانوا، منين ضحكتي ما بقاوش كيبانوا. حيت انا هكا كنبتسم عيني كيمشيو، ما كيبقى يبان لي والو. اه، مشاو مع الابتسامه. واخا، شوف، هي الفقرة ديال شوف فيا نشوف فيك، فقره شوف فيا نشوف فيك، يعني غتشوف لها في عينيها وهي غتشوف لك في عينيك. بلاتي بلاتي بلاتي، ماشي دابا، ماشي دابا، ملي غنقول 1 2 3 غنبداو، بسم الله تبارك وتعالى. انا راه بامكاني نقول لها نعطيك 10، فهمتيني؟ وبامكاني نعطيها حتى 25، بامكاني نعطيها حتى 100 مليون، حيت راس مالي كبير الحمد لله، الحمد لله، ولكن ما غديش 10 المليون، غدي 5000 درهم. لا، ما نديش 5000، انا 5000 درهم كنخسرها في يومين. كيفاش كتخسرها في يومين؟ باش؟ 5000 درهم كنخسرها انا، ما شنو هي 5000 درهم؟ بلاتي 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 بلاتي، زدتي فين؟ لا. والله الا كنخسر 5000 درهم انا. كيفاش كتخسريها؟ شرحي لنا فاش كتخسريها. بوحديتي، وغير زعما غير القط ديالي راه كنوكلو 1000 درهم في 3 ايام، 4 ايام، كنشري له غير الماكلة الزوينة الواعره. قلت ليه تهلاي فيه ياه. هو راه زوجي بالقط، زوجي بالقط وهنينا. فينا هو؟ فينا هو؟ فينا هو؟ فينا هو؟ فينا نشوفو؟ والله حتى بصح، ماشي كنكذب عليك زعما، ولا ها هو هنايا. هذا كياكل في الدرب. اه، هذا راه الا عنده عامون، شوف تبارك الله قداش. هذاك؟ اه. يعني الشيطان، انت كتعطيه غير الدجاج. ويلي، علاش كتكذب؟ دابا نجيب لك les sachets ديال ال croquettes يضرك راسك، راه تنوكلو غير اوريناري، ما كنشريش le croquettes د العبار د الحانوت. القط سخفان. والسخفان هذاك المش، ما عرفتش انا مالو. حيت هادي هذاك المش خصهم يدخلوا جمعيات القطوط يشوفوا مالو. هذاك المش بالي سخفان، ما عجبنيش حاله. ويلي، سخفان. انا راه الحب هذاك ديالي، شوف القط بالي ديالي مسكين، ديك قداش. التكيه ما بالياش فيه. ها انا انا الحب ديالي. حدايا تا هو. مربي الحويتات. ها شوف، هادي كدير 50,000 ريال، ها قداش، شتيها؟ شنو هي هذيك؟ اش كدير فيها؟ الماكله، الفيتامين ديالو. شو الحوته قداش، راه ولات عندي كبير. شو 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 الحوته، تبارك الله. ناوي تعيد بها؟ ان شاء الله، الا حيت العياد العام الحولي غالي عندنا هنايا في الصبليون. دخناك، شحال واصل الحولي؟ شحال واصل؟ واصل ل 500 اورو. شنو هو اتني؟ تشمتني في 20 كيلو، راك عارف حوالي قداش هنا كاين. عنده الكرون. ما عنده لا كرون لا والو هنايا. واش كاين شي وحدين هنا اللي عندهم كرون؟ برشلونة اخر ثمن 450 دي ولا خير والله العظيم. انا في طاليان بعدا رخيص اخويا. حيت تيجيو من عندكم من رومانيا تما رخيص. في طاليان رخيص. انا في طاليان 100 و 170 180 تاخذوا. وراه هنا ما بقاش هذاك الثمن اقسم بالله. الناس اللي كانوا في اسبانيا يقولوا لك 170 180 تاخذيه حولي مليح. وخمسة، شوف واصل 500 450. هي ما غتعيطش مسخوط الوالدين. وغنشوفوا غنعيد. لا معيد معيد معيد، انا معيد، ولكن انا تنشوف الناس اللي انا شكون اللي بقى فيا، دوك الناس اللي في اوروبا دابا راه ماشي بنادم اللي في المغرب تا هو غير اللي في المغرب مكرفسين، عائلات تا في اوروبا مكرفسين. بقاو فيه هذاك اللي تيكون متزوج بوحدو هو اللي خدام ويلاه كيتقاتل مع واخا بلاتي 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 بلاتي، كتسمعينا ضحى ياك؟ كنسمعكم. ايوا تقادي، راه ما عندكش تقادي اختي، بدلي بلاصة تقادي. وكنسمع سمعتكم داوين وانا نسكت. مثلا السي سميتك امين ياك؟ امين امين. مثلا السي امين، مثلا كنسمع ريحه ال glaçons. وكاين شي واحد حداها ويلي خلاص واقيلا لا عنده وكيكذب علينا. انا ما عندي حتى واحد، انا الوالدة لا وراه هو الفكر. ترى الثلج ضرب في الكاس السي. وراه سمعت السي فقيه انا جالس. ياك سمعتي؟ سمعتو. سمعت داك طرق طرق. سمعتو الملكي. الله اكبر الملكي. كلشي كيكتب عندك، كلشي. دير لي abonner الملكي، دير لي abonner، دير لي abonner يا صاحبي، وضرب شي سبع صاحبي الملكي 34 في level. يسرها صاحبي، يسرنا شي سبع. قول لي يا خويا مثلا دخلتي للدار ياك، دخلتي للدار لقيتي الانسة كعب غزال طالع عليها الدم. كتعرف العيالات مرة في الشهر كتشدهم ديك المرضى ديال الشهر قياس الخير، تيولوا غير يهترفوا كيطلع لهم الدم الى غير ذلك، راك عارف. دخلتي لقيتيها طالع عليها الدم ياك، انت طالع عليك الدم ياك؟ كيطلع ليا مرة. انت دابا طلع لك الدم ضروري. انت دابا طالع لك الدم. طلع ليا الدم. حذرها، عرفت واش كتحذر ولا ما كتعرفش تحذر؟ هي طالع على الدم دابا. دخل السلام عليكم، قول السلام عليكم. السلام عليكم، فين الغالية؟ لاباس بخير، كلشي مزيان، اش اخبارك؟ لا ولكن هي اللي خاصها تهضر ولا انا؟ سبي قولي فيك انت غوتي عليه. وفين كنتي؟ فين كنتي العشية كاملة؟ دابا كتقول لي السلام. راك عارفه الزوج الشي الخدمة وتماره مع تماره. باين من وجهه، باين من وجهه. يلاه جاي زاني، يلاه جاي زاني. وصيفط لي ديك الساعة شي message وتفكرنا بشي appel ولا شي appel vidéo. عيطت لك، راه عيطت لك ما جاوبتيش، قلت راه واقيلا غتكوني مشغولة حيت عارفك عيانه وهادشي، داكشي علاش ما بغيتش نبرزطك، بغيت نخليك تنجي للدار. عيانه داكشي علاش جبتي لي الغدا من برا وجبتي لي شي وريضه وجبتي لي شي عيان. تعشاي، ما تزربيش، ما تزربيش يا كعب غزال، ما تزربيش، نوضي لبسي حويجاتك غنمشيو نتعشاو ان شاء الله برا، راني réservé. صافي شنو بغيتي نلبس؟ لبسي كلشي، لبسي غير صدفة الا كان ممكن. ويلي على صدفة من نيتك؟ لا زعما قلت لك اللي بغيتي تلبس، انا خليت لك حرية التعبير الزوج. صافي صافي غنلبس غير العباية. لبسي العباية نيش غنمشي واحد من الشاورما هو اللي غي نمشيو نتعشاو عنده ان شاء الله. صافي ولكن ما تنساش لي ال cadeau، انا راه ما نقبلش منك غير الماكلة، الماكلة راه غادي صافي راه غادي ناكلها لك. واش هزيتي داكشي اللي خليت لك ولا ما شفتيش شنو خليت لك؟ شنو خليتي ليا؟ نية انت، نية نية، والله تا نية كبيدة ديالي. اجي عنقيني عندي امك انت تا نية نية نية. خليت لك 10,000 ريال تحت المخدة. ويلي والله ما شفتها، وانت عارفني مريضه، ما رديتش البال. صافي ماشي مشكل، هي باش غنتعشى صافي جاب الله. لا لا، سمح لي، ما غنتعشاوش بها، هذيك ديالتي. صافي ديالتك، غتخلصي علينا العشاء انت. غنتعشاو من عندك. صافي الله يحفظك يا مرتي. دابا شوف الفقيه، بلا ما نبقاو نطولوا الهضرة في ال live هذا، واش باغي تزوج ولا لا؟ انت واش ناوي مع الحلال؟ ناوي الحلال. هي واش ناوي تقطع الشيشة؟ آه ناوية. قولي اقسم بالله تقطع الشيشة. اقسم بالله العلي العظيم حتى غادي نقطعها. انت قول اقسم بالله تقطع الشراب. اقسم بالله تقطع الشراب. تحيد البيره، تحيد كل شيء. كل شيء ان شاء الله. صافي قول لي دير لي abonner ونهضر انا وياه، ولا ما تفاهمش معاه السي الفقيه والله تنقولها لك، نقول له كيتفلى. وانا الا دارت البساله السي فقيه، اقسم بالله العلي العظيم ما تصنطاتش ليا، وراه مازال ما غنديرش لها abonner حتى نتفاهموا، وحتى انا راه مازال ما درتش لك abonner بعدا. OK حتى نتفاهموا ونشوفوا الناس واش اننا غنتفاهموا، خصنا نشوفوا الناس واش غنتفاهموا علينا. بلاتي بلاتي، غندير التصويت ديال الجمهور باش نشوف الناس. قولوا لي الناس اللي قال هاد الناس غيتفاهموا يبتسم، يصوت في الابتسامة. اللي قال هاد الناس غيتفاهموا يصوت في الابتسامة، اللي قال ما غيتفاهموش يبكي. يلا صوتوا هنا لتحت. قياس الخير، قياس الخير، قياس الخير، قياس الخير، قياس الخير، قياس الخير، قياس الخير. ويلي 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 ويلي، شوهوني مع عباد الله، شوهوني في التصويت. 1700 باكين، 800 ضاحكين. ضحكوا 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 شوية، راه اخر مرة ندير لكم التصويت. ضحكوا شوية، راه اخر مرة ندير لكم التصويت. براسي مفاهمه معاه. نديرو ما تبارك الله ادى الواجب. تبارك الله عليهم، تبارك الله عليهم، تبارك الله عليهم. ياك اللي غيبكيو هما اللي باش يتفاهموا، ياك حنا مفاهمين، اللي غيبكيو هما اللي حنا مفاهمين، يعني ربحنا. شوف دابا انت هو المعني بالامر، هاد السيدة ارتاحيتي منين شفتيها باش حسيتي؟ بالدفء صراحة. دفيتي؟ دفيت. والصراحة انا متاكد مع هاد السيدة ان شاء الله غنزكي وغنشد طريقي ان شاء الله. قول لي الا تزوجتي بها مثلا وخرجتي للزنقه وبانت لك شي حميمه غادا كتسارع، واش غتجاهلها وغتقول اللهم اني متزوج، ولا انه غادي يسوقك شوية ديال الفوضى وغادي تمشي تهضر انت وياها وتحاول تعرف شنو تحت راسها؟ نقول لك الصراحة السي فقيه. تقول لي الصراحة، ما تنافقنيش. ما نقولش عليا، ما نافقكش. هو الصراحة الا خرجت وبانت لي حميمه، وانا غنرجع عند مرتي نقول لها هاد الحميمة راه كانت طايحة وراه جبناها للدار تاكل معنا شي اللي قسم الله. مسكين قلبه كبير. انا كنضحك. ديك الحمامة هذاك الموس اللي غندوز عليها غندوزو عليه. لا ضحى، ولكن حنا الناس ديال الخير، حنا نديرو الخير. لا، شي حاجة اخرى ماشي في الحمام. مسكينه دابا ضحى غير سمعوا لي قالت لي مسكينه انا ما عندي فين ناكل وانا مقطع بيا الحبل، واش نخليوها تضيع؟ لا كاينين الحلول، غادي نمشيو نشوفو شي واحد كيكري الديور للنهار، ولا غنمشيو نديوها لشي اوتيل تبات فيه ونديو لها ماكله وصافي، ماشي نجيبوها غلطت صح، عندك الحق، سمحي لي انا غلطت، سمحي لي انا غلطت، انا اللي فيا لا faute. صافي ديما شوف الحاجة الكبيرة، ما تشوفش. بلاتي بلاتي، واش ماركين عليا انا ولا لا؟ انا واش ماركين عليا؟ ماركين عليك. هنا هذيك الزائد ماركين عليها. انا مورك عليها ديما. لا انا ما مركاش عليها السي الفقيه. لا الجمهور هذيك الزائد الاحمر هذيك هي ال abonné ماركة عليه، ماركين عليها. هذيك الزائد بالاحمر اللي حدا الفقيه ماركين، اللي طالع عليه زائد محمر يورك عليها، ما مركش عليها نتايا. انا مورك عليها صاحبي. OK. بلاتي بلاتي نشوف، بلاتي نشوف واش بلاتي هاكاك. لا صافي، لا مخيرة. ولكن قول لي. دابا انت مورك على هاد الزائد ياك؟ ديالها هي لا. لا ديالي انا، هاد الزائد اللي الفوق. ومورك عليها اصاحبي. دابا بزاف ديال الناس ما كطلعش لهم notification. اشنو خصني نقول لهم؟ نقول لهم يفعلوا الجرس ياك؟ اه. ملي كتفعل الجرس وريني الله يحفظك. دخل ال profil ديالك. ها. راه هو لتحت غيبان لك، دخل غيبان لك تما لتحت. هذا. داك الجرس. اشنو خصهم يديروا؟ يوركوا عليه، راهو دائما. يوركوا على هاد الاول. الاولى. يعني يوركوا على الفقيه الزائد، يمشيو للجرس يوركوا على الاولى. الاولى. يمشيو للجرس يوركوا على الاولى هادي ويكونوا على الاولى صافي. واخا قول لي دابا هاد السيدة تفاهمتي انت وياها؟ تفاهمت انا وياها. نطلعوا الزغراته. طلع الزغرات. بلاتي واحد MS راه صيفط لك تيرشرش شكرو. صاحبي صاحبي. ها؟ هذاك MS هو MS. تحية لصاحبي MS، شركة ديال اكبر شركة في مالاغا، صديق ديالي صاحبي، وتا هو غيتزوج ان شاء الله، الله يسهل عليه. قول لي دبرنا في شي حوته. هو يكبر بك MS، الله يعمرها دار. ياك. واش عرفتي شكون هو؟ هو اللي كيدير الاغاني لايمن السرحاني. راه لقيت راسي مابوني معاهم ابوني. الله يحفظك يا MS. لا راه لقيتهم ابونيني وابوني. لا صاحبي MS. الله يكبر به الله يحفظ. بلاتي نطلع واحد السيدة كتبغى غتزغرت. بلاتي ها هي امينه، طلعي امينه زغرتي، طلعي. اها شفتو ما عيطوش ليك. لا قديت قبيلة الضربة صافي، قديت حيدت الانترنت ودرت no molestar. ولكن كي دير انت عندك كتجي كيف زغرتي. لا صلاة وسلام، صلاة وسلام. سلام سلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، الله مع الجاي العلي. عاودي. هبطي بغيت لك مصيبة. الشريف اما انت ما ديرش لي abonné الشريف. دايرها لك اصاحبي. والله ما دايرها ليا بالله. اقسم بالله تدايرها لك اصاحبي. انت ما دايرهاش ليا صاحبي. والله الا دايرها لك اصاحبي. والله ما دايرها ليا بالله. راه داير لك الكل اصاحبي. والله ما دايرها ليا. حتى مبوكر اصاحبي. بلاتي طلعت لك؟ راه دايرها لك اصاحبي، راه دايرها لك. هاي عاطيني، ها انت شوف. ها. والله ما طالعه ليا بالله. بلاتي ها انت شوف. اصبر بلاتي ها انت شوف. انتم دايرين abonné ياك الخوت؟ دايرين abonné انتم، دايرين لي abonné ياك؟ هاي ما ديرش لك انا abonné. ها. ما ديرهاش ليا. راهي شوف اصاحبي شوف. صافي هي هذيك صافي. مع الشيطان اصاحبي. صافي. والمهم الله يجعل كل شيء مبارك مسعود. شكرا شكرا، الله يحفظك بسلامه.